براجمن بارزني براجمن يبارز منتخما بارزما إذا طلبت من إله جلبا وإن زرفت من إله زلبا لي جاد بتوحيد ربي الله مزجاد لي بخلو الله لو مدادي وخلامي في لداك وأبدا لزولا خمندا ذل الذي يبارز الله هندلي ذل ذل فوق كل سنين يا من يرى خير إلهي ربا وقرات للورى ميبا براني باغي من الأمرار وكب من كرت بترادي لا ذكور على حياتي عبد القديم من فاز بالحياة أذكر الذين شربوا من الدين والجنان قربا أزديات لا ترى لخيرك معجزة بانت لحسن خير يجود للجواد بالجهاد وزنري يكون زنخيادي أياني الباغي بلا إماتة ولا تنازي ولا ذماتك أتاني الباغي كتابنا سما والله لا أخي كل من تعزما أني جزا والدتي والوالدا خيرا كثيرا لا يزال خالدا نفعني بالمصطفى المصطفى علي تسليما نفل البيت داخل أبيض إلى ذكور ما ذكر لي خلق بقى من ربي مالكي قليلي وحبيب وخمان يدعي يتبيب براني من كل عيب ومرا وقد لي جهت في كل قرار بريت مني وبنفسي بالتجاه إلا الذي أبواب لم ترتجى هو الكريم أكرم مكرم وليمن لا يرم كرما محمد وسيلتي وجنتي عن كل زاين وحسن وجنتي ينخاد مني ظلام وانزلا لا بيده وعبد المدام رسولنا مد كل عملا علي غير صلوات على زنت له أفكارا لا إن لدى من جعله سني وزفر خلدا قلبي ضفا بكون ربي خلي حبي ولي جعل قدر الخل وجعلي على وتدارني وفيما جعلني جارني نفاني بما بدا ومضى وكون ولي بمنايا مضى فريد بلا الكريم ورغال وإذ به وعز من خير زال ربي امتداء من بي باق دفا أذن تواجه إلي فاندفا أكمن يغي ووان أكما ومن ذات من مناولكم يخوض لي خبير ولا عليم ما دون الحلم والتعليم نفى خبير عن فوادي جارا زرت به لباس علمي على براني عليم من دراني
فزرت مغددا بلا إخلال ما ركيم ما ترى كليتي من البلاء يا أقبلت أديتي إلي أقبلت أدية الكريم وكلها كنت من الله نرى آيات منزل الكتاب النزل وإنني عن العذاب منزلي إذا تلوت آية نلت المنى من مالك ملك قد أمرا تسليم باق لا يزال أكرما على الذي لي يوادي كرما أبغى سلامي الذي لي خاد بطل زين بردا فانغاد أد يدي مما إلى خير ورا ظل عليه من رأى وصورا أد يدي من إلى خير الورى ظل عليه من رأى وصورا مد يدي لخير من غاد المنى لي بلا زن وكل أمنا مد يدي